السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ഏറ്റവും സ്നേഹം നിറഞ്ഞ പ്രിയപ്പെട്ട ആഷിഖീങ്ങളെ, ഇന്നത്തെ നമ്മുടെ 1000 സ്വലാത്ത് മജ്ലിസ് ആരംഭിക്കുകയാണ്. ഇന്ന് നമ്മൾ ചൊല്ലാൻ പോകുന്ന സ്വലാത്ത് നമ്മുടെ എത്ര വലിയ ആഗ്രഹങ്ങളും നമ്മുടെ എത്ര വലിയ പ്രശ്നങ്ങൾക്കും തീവേഗത്തിൽ ഫലം കാണുന്ന അതിമഹത്തായ സ്വലാത്തു നാരിയത്തു സ്വലാത്താണ്. ഈ സ്വലാത്ത് മുത്തഹബീബ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളുടെ മേൽ ഹദിയ ചെയ്ത് അള്ളാഹുവോട് മനമുരുകി ചോദിച്ചു കഴിഞ്ഞാൽ അള്ളാഹു അത് എത്രയും വേഗത്തിൽ പരിഹാരം നൽകുന്ന അതിമഹത്തായ സ്വലാത്താണ് സ്വലാത്തു നാരിയ. അള്ളാഹു നമുക്ക് ചൊല്ലാനും നമ്മുടെ എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും പരിഹരിക്കപ്പെടാനും തൗഫീഖ് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ഈ സ്വലാത്ത് മജ്ലിസിൻ്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് അള്ളാഹു നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും പൂർത്തീകരിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ജോലിയില്ലാത്തവർക്ക് അള്ളാഹു ഹൈറായ ജോലി നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. കച്ചവടത്തിൽ അള്ളാഹു വലിയ ഹൈറും ബർക്കത്തും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. കുടുംബജീവിതത്തിൽ ഐശ്വര്യവും സന്തോഷവും സമാധാനവും അള്ളാഹു നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാ അസുഖങ്ങളും അള്ളാഹു പരിപൂർണ്ണ ശിഫ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. അള്ളാഹുവിൻ്റെ പൊരുത്തത്തിലുള്ള ദീർഘായുസ്സും ആഫിയത്തും അള്ളാഹു അധികരിപ്പിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയത്ത് കലിമത്തു തൗഹീദ് ഉറക്കെ ഉച്ചരിച്ച് സ്വർഗം കണ്ടു മരിക്കുന്ന ഭാഗ്യവാന്മാരിൽ അള്ളാഹു നമ്മെ എല്ലാവരെയും ഉൾപ്പെടുത്തി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മൾ സ്വലാത്തിലേക്ക് പ്രവേശിക്കുകയാണ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أحدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور وأحلي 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 اللهم
صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور
وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي اللهم صل على النور وأهلي
اللهم صل على النور وأحلي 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 اللهم صل
صل على النور وأحلي اللهم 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 صل على النور
وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي اللهم صل على النور وأحلي
اللهم صل على النور وأهلي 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 اللهم صل على
على النور وأهلي اللهم صل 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 على النور وأهلي
وأهلي اللهم صل على النور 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 وأهلي اللهم
اللهم صل على النور وأحلي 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.